نقول يا قاطرة هي قصيد تحكي على الحياة العمال في المنجم وهذه هي معناها بالخصوص في فترة معناها بعد الاستعمار وكل الفترة اللي كان فيها معناها العمل المنجم يشاق وكذا نقول فيها يا قاطرة بالله احكي بنا بقصة رجال بلادنا في الميناء خبري بالله على حالي خبري بالله على حالي لللي بعرق يعيش في العلالي واللي يقول سبوله ماهو داري يزي كفانا النوم ما عدينا قداش فينا خدمه قداش فينا خدمه دخل وظلام الليل زاد وعزمه ضاق ومرار الويل مات وتردمه نحن شبح الموت ما يثنينا يا قاطرة بالله احكي بينا قداش من دموس يا مدخلنا وقداش من فصفات من قلب الجبل خرجنا لاش كينا من الهم ولا تضمرنا وقداش من عزيز الراحة من امالينا يا مسافرة لبعيد يا مليانة يا محملة بفصفاتنا وعذابنا وشقانا خبري الناس اللي تسمع بحذانا ويشكوا بهمومنا وحكي علينا يا قاطرة بالله احكي بينا هدموا بيوت وجدودنا وخلونا نهبوا خيرات بلادنا وخلونا هزوا خيرات بلادنا وخلونا مثل عبيد في ارضنا ولينا لا نطالب بالمن ولا تجازونا نطالب بحقوق بلادنا ولادنا تعطونا واذا اللي نعيش الفوق تجهلونا نحنا فصفاتنا عن غيرنا يغنينا يا قاطرة بالله احكي بينا بقصة رجال بلادنا في الميناء تصفيقة حارة حتى اللي في الكواليس الجمهور اللي خلف الكاميرا برفو برفو ممتازة برشة قصيدة ومعبرة جاوبك مرام بالصوت حلنا الميكروه ذايا جرح المجاري حضار لي مرام جرح المجاري حعيباي كل يوم عنده ضحياي وأنا اللي جنبه قرباه والجرح الاول فيها هي عشرة وصارت صعيباي قصة حياتي عجباي ماني شوارقة في جباي يصرف ويرود البقية هي ماني شوارقة في جباي يصرف ويرود البقية هي هلالي هلالي يلالي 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 يلالا ويالالا يلالا طح الورق من رياح رياحاي وذبال غصنك يا غلي وأنا تعبت بصراحة ملت صهر الليالي هاي فكيت ايدي من ايداك من ايداك نحس المراكب بعيداي حسيت نسمة جديدي رغم الرياح القوية هي ماني شوارقة في جباي يصرف ويرود البقية هي بودل وطاعن قمرها قمرهاي نبعد ويرتاح بالي والعين ملت صهرهاي والفكر والله مشاني هي والود يا ناس ودي ودي حاول شوية يهدي بالعكس زاد التحدي وبقي في نفس الثنية هي ماني شوارقة في جباي يصرف ويرود البقية هي حياة حياة